وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. صدق الله العظيم. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين وقالت امرأة فرعون قرة عين
تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. صدق الله العظيم. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وهم لا يشعرون. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك قرة عين لي ولك لا تقتلوه. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. صدق الله العظيم. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه. لا تقتلوه عسى أن ينفعنا
تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون وأصبح فؤاد أم موسى فارغا وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون حرمنا عليه المراضع وحرمنا عليه المراضع وحرمنا عليه المراضع وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون صدق الله العظيم. تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق
قول له الشيخ مش هنا، مش فاضي. قول له مش هيجي الشيخ. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت ينقلونه لكم وهم له ناصحون فرددناه إلى أمه كي تقر كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون ولما بلغ أشده وكذلك نجزي المحسنين ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوجده موسى فقضى عليه صدق الله العظيم. لا لسه ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي
فاغفر لي فغفر له قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم إنه هو الغفور الرحيم صدق الله العظيم قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. كانت التلاوة سورة القصص تلاها عين على من أعلام التلاوة القارئ الشيخ علي العطار القارئ في مصر والعالم الإسلامية أجمع والمقيم بمركز منشأة أبو عمر شكرا لعميد الصوتيات لمحافظة الشرقية الحاج سعد الصاني وأولاده عميد الفراشة ومحطة الديزل العالمية المهندس راشد رياضي الشركة العالمية الخدمات الفندقية إدارة أولاد أبو باز أيها السادة المعزون الأسرة الكريمة عموم عائلات الجمال بصفة خاصة الأستاذ حسن عبد العزيز الجمال والأستاذ عبد الفتاح عبد العزيز الجمال والأستاذ محمد عبد العزيز الجمال والأستاذ عماد عبد العزيز الجمال كلهم يتقدمون بخالص الشكر والتقدير والعرفان لكل من حضر يقدم واجب العزاء في الأب الراحل المرحوم الحاج عبد العزيز الجمال في هذه الليلة. وشكري لكم جميعا طبتم وطاب ممشاكم وطابت لكم الجنة وكان سعيكم مشكورا.